واش الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديده. لاول مرة يشوفني رجع شوف فيديوهات القدام، راه غادي يعجبوك. الفيديو ديال اليوم اخوتي، عمرني في حياتي درت لكم شي فيديو بحال هكا. الفيديو ديال اليوم غادي نمشيو ندرسيو الجنطه. نعم سيداتي وسادتي، لقد تم تعويج الجنطه. والله ما عرفت كيفاش ولا فوقاش، ولا كنت مريح مع الدراري في قهوه، ناض الدري دوي appel ويجي عندي ويقول لي: والمرسيدس كنت كي داير؟ لاباس؟ صحيح مزيان. جا عندي الدري قال لي: فلان، واش الجنطه عندك معوجه؟ كيفاش الجنطه معوجه؟ يقول لي: جيت تشوف، احسن فيلم مفرقعه عليا. ساعة صراحة ما كنت مفرقعه عليا، صدقات بصح. ايوا قدر الله وما شاء فعل. صراحة انا شاك واحد الحفرة كاينه في ليساسفه قبل من توطال. الدراري اللي عارفين الطريق من تما، كاين توطال اللي حدا ال barrage، قبل منها كاين واحد الحفره، واحد الحفرة عرفتي ضربت فيها يومين متابعين، ما فهمتش، انا شاك فيها صراحه. دابا ان شاء الله غادي نمشيو عند واحد السيد كاين بين حي محمدي وعين السبع. حقا الدراري اللي في انستغرام راهم ساقوا الخبار، الدراري اللي في يوتيوب واللي ما مشاوش الانستغرام، راه سولتكم في انستغرام اين casque نشريو. غنوريكم، شوفوا هنا. ايه يمكن ما يبانش مزيان، ما جبتش الانستا معايا، ما نوريكم بانستا. تنوقفوا نوريكم ال casque ان شاء الله. نعاود لكم بحال الخرافه. واحد المرة ما كنتش داير ال casque، كنت معلقو هنا في جنب الموطور. واحد خونا سايق طوموبيل ما شافوش، جا طرطقو، ما طرطقش ال casque. صراحة كاين واحد ال clou هنايا كيشد ال visière، طار. وفاش مشيت للدار بالليل درت له ال colle spéciale. واحد النهار طاح لي داك ال casque من يدي، وداك ال colle spéciale بحال تفرقعات. صافي ما تسوقتش ليها، قلت نمشي للدار ونقاده. جاي هنا في la rocade، جاي غادي للدار، ويا دير ال visière راق، مشات مع الريح. وقفت صراحه، رجعت هزيتها، لقيت ال visière، ولكن داك ال partie اللي كتكون شاده ال visière مع ال casque ما لقيتهاش. صراحة مشات في l'autoroute. غادي هنايا في l'autoroute تطرطقات، هذه اللي كتشد من هنا طارت. الهربه ولا الهربه برا. شنو نبقاو بلا casque الخاوه ديالي؟ نتوما شفتوا الفيديو اللي فات بال casque والنحله فين قرصاتنا. الا قرصاتك شي نحله في وجهك اش غدير؟ ولذلك اول حاجة درناها هي مشينا شرينا casque. شريت LS 2 scope 2، لا ماشي scope، هذا strobe، strobe. يا ربي داير scope، strobe، stream، اخويا شحال السميات عندهم. المهم هذا هو scope 2. الصراحة شتان بين ديك الماركة اللي كانت عندي CMS و strobe، واخا بيناتهم 300 درهم، CMS 1200 وهذا LS 1500. جيتهم عند فيديو موطا، هو كاين هنايا في الرحمة الدراري. وما يمكنش على confort في ال casque، وما يمكنش شحال انا عجبني هذا ال casque هذا. وصافي درت له هاد ال support لصقاه هنا، ماشي لصقاه ولكن المهم هاد الخيط هذا درتو له ديال الكاميرا. ايوا هي ال GoPro شاد راسها. واحد التمجينه واحدة اخرى طراس، طاح لي الساروت ديال Top Case. الى عقلتو الساروت الاول ديال Top Case طاح في الفيراجات ديال الرماني، الفيديو القديم راه كاين. ايوا الساروت الثاني ال double ما درتش عليه ال double، طيحته في الخدمة ما لقيتوش. اضطرينا الى اننا نفرقعوا ال Top Case. والله ما كاين غرام المشكل، تبكي على ما شعارنا في الحياه، تبكي على ما كاين ولا لا. خويا الطاكسي عندك تدخل عندنا هنا الدراري ال glitch ديال اللي ايوا كحز ليه الدراري ديال ال glitch اللي ساسفه اللي كنوريكم ديما ديما ديما. ال glitch اللي ساسفه خليهم ضاربين ليه. اسمح لي اخا، اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي. ايه عمو، ايه عمو. الطاكسيات راهم هيك ماشي اضراب ولا حيدوهم من هنا. الا كانوا حيدوا الطاكسيات من هنا قرار جميل mon ami، تحياتي. سمحنا لكم اخويا، حنا في ذاك الطريق الرئيسية ضاربوا فيه. لا ماشي هادي اللي ريح هادي، سمحنا لكم في هذاك الزحام اخويا، بقاو تما. كتكوت الله يسهل عليها. شو الكار فين غادي؟ شو لا حول ولا قوة الا بالله العلي. هذا مسكين ما ليه والو، شد اليمين ديالو، هذا شد deuxième voie ديالو، هذاك هذا هو واحد مدوبله ويلا كنا كنشكرو فيه. على الكار. على طوينيبيله. مرتسه مليحة الدراري، واعرة والله تا واعره. انا قربت دابا نخرجوا من l'autoroute، ما عرفتش واش الحي ولا عين السبع. المهم تقولوا لي نتوما عين السبع. صافي هي هذيك. انا في الخرجه دابا، نمشيو عند السيد ان شاء الله تشوفوا الخدمة كي دايره. صراحة عنده انستغرام، كنشوف فيديوهات خدمة المليح المليح. صافي نشوفوا شحال يخدم لينا الخير، كيفاش غيطلع ال résultat. على الله على الله تقاد مزيان، حيت اصلا ماشي شي عوجيه اللي grave بزاف. كان المهم حيدوها علينا، هي راه عوجه ماشي ما عوجاش، ولكن ماشي شي عوجيه ولكن عوجه. hop hop. طوط طوط زدروطوط. سير. إنه يقيد يقيد قيد. راه قربنا ما بقاش بزاف، 600 متر راه ما بقى والو. الله الله مشى برا، دورو مع الدورة. كنظن اننا خصنا ما كاينش منين ندوزو هنا. اي وشيشة ندوزو من هنا احسن من ندوزو من داك السوق. شوف لا عاون. من بعد واحد ساعتين ديال الخدمة الجنطه التدريسات جوج قادات ولات مزيان الحمد لله. تقامت عليا ب 200 درهم بحال هو صراحة. نمشيو دابا بحالنا، تقول لك جاو هاد النظاظر هادو، نمشيو نضربو شي تحسينه ونوجدو راسنا جاية تسافر ان شاء الله. خلي معاك واحد like abonner، نتلاقاو في فيديو جاي.